واش شفتوا الفرحة في عيونهم ملي خسرنا؟ واش شفتوا ديك الاحتفالات في القهاوي ديال اللي كيسميو راسهم اشقاء؟ اليوم عاد تاكدنا مزيان باللي النية درناها غير حنا بوحدنا، وباللي شعار خاوه خاوه كان اكبر كذبه عشناها وصدقناها. هاد الهزيمة هي اكبر صفعة في وجه كل واحد كذب وقال باللي المغرب شاري الكاف. كون كنا بالصح كنتحكموا في الكواليس، كون رانا اليوم هزين الكاس ومحيحين تما. هاد الإقصاء هو صك البراءة ديالنا، وفي نفس الوقت هو جرس إنذار قاصح ولكن نفعنا. بركة بركة من العاطفة الزايدة، وبركة ما نكونوا محاميين على قضايا ناس كيتسناو غير فوقاش نطيحوا. من اليوم القاعدة واضحة: بلادي ثم بلادي، ومن موراها الطوفان. اللي ما وقرناش وما احترمناش نهار كنا طايحين ما يستاهلش نفرحوا ليه نهار يربح. سالينا، الموضوع تسد. المنتخب الوطني المغرب أولا، نهاية الوهم.